واحد القرمشه واحد البنه، راه خصكم تصوبوها معايا. 500 غرام ديال الدقيق، 60 غرام ديال السكر سنيده، 60 غرام ديال الزبده، 10 غرام ديال الملحه، 250 غرام ديال الحليب، 10 غرام ديال الخميره الفورية انجي فعاله وكتخمري لنا دغيا. غنديرو ليها deuxième vitesse. العجينة ديالنا بعد ما دوزات 20 دقيقه، خلوها ترتاح واحد 15 دقيقه. وجدت واحد 300 غرام ديال الزبده، شكلتها على مربع ديال 20 سنتيم. العجينة ديالنا غنديروها السلوفان وغادي نخليوها تستراح 24 ساعه. غادي نحطو عليها الزبده، نيو عليها هكا. les tours ديالنا الا غادي نبداوهم كنديرو بحال هكا، نوركو العجينة ديالنا باش تدخل معها الزبدة ونبداو نسرحو. كنديرو ليها ثلاثة ديال les tours هكا. voilà، دابا كنخليوها تستراح 20 دقيقة في الثلاجة ونعاودو نزيدوها tour اخر. دابا درنا ليها ثلاثة ديال les tours، 4 ديال les millimètres في الغلط ديالها، 15 سنتيم على 8 سنتيم. هنا كنديرو bâtonnet chocolat، كندورو عليه وكنزيدو الثاني وكنكملو حتى كنسدوها هكا، نوركو عليها باش كتجينا مقاده. اليوم هكا يخمروا. بعد ما خمرات هيا غادي ندهنوها بالبيض. pain au chocolat بعد ما دوز 20 دقيقة في الفران، ناكلو ما حدو باقي سخون ومقرمش. بسم الله.